الحليب، تازة الحليب، حليب بيع تازة. الحليب. دخيلك تازة يا رب، شو الحليب. هالصباح هاد باينته من أوله إزعاج. تازة الحليب. بنتي خدي هاي المسألة وحليها، يلا. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. خلصتي؟ كتير منيح، حلك مزبوط، شطورة. حاولي تحلي هالمسألة كمان. فكر منيح، ها؟ 5 ب1 يساوي 5. 5 ب2 10. 5 ب3 يساوي 15. 5 ب4 20. وطي صوتك شوي جانجا، لإمتى بدك تضلي عم تحكي بصوت عالي؟ أنا ما عاد أتحمل هذا الوضع، تاركة شغل البيت وعم تدرسي. ثيابي محطوطين جنب الحنفية، روحي اغسليهم. اذهب بعيدا أيها المطر وعد إلينا بيوم آخر. جوني الصغير يريد أن يلعب. اذهب بعيدا أيها المطر، اذهب بعيدا أيها المطر وعد إلينا بيوم آخر. جوني الصغير يريد أن يلعب. اذهب بعيدا أيها المطر، اذهب بعيدا أيها المطر وعد إلينا بيوم آخر. جوني الصغير يريد أن يلعب.